بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم الشباب والشابات في فيديو جديد. اليوم باش نشوفوا ال set. ال set هي لي حاجة معناها data collection، سامحوني، data type ماهوش ordonné، معناها مش بالضرورة يكون منظم. به و iterable، iterable معناها نجمو ندورو فيها على راحتنا ونختاروا بال élément بال élément. mutable، mutable ايش معناه؟ معناها ينجم يتبدل هكا ولا. and has no duplicate elements، معناها راهو هذايا مش كيما ال liste، هذايا في حاجات ما تتعاودش. تو نشوفوا des exemples. باهي، donc اجا نشوف هوني باش نديفينيو empty set. donc تعمل set var، عنا ال built-in function set، print set var وال type متاعها. donc هذايا ال set متاعنا، وشفنا ال type قالك راهو من ال classe set. هوني جربنا باش نعاودو ثلاثة مرتين في ال set متاعنا، نجيو نشوفو نلقاو ما تكتبتش. علاش؟ خاطر كيما قلنا has no duplicate elements، ما فيهش des éléments يتعاودوا. باهي، نجربوا exemple اخر بالجمل. ناخذ شوية اسامي الصحابة رضي الله عنه، ابو بكر بطبيعة، عمر، عثمان، هذوما ابطالنا نحن. donc print set var، type تاع set var، نفس الحكايه. donc عرفنا حاجتين تو، انه ال set نتاعنا نجم نحط فيها اعداد، نجم نحط فيها string، هكا ولا. باهي، donc في ال set نتاعنا نجمو نزيدو élément اخر، خاطر قلنا mutable. mutable معناها نجمو نموديفيوها. زدنا الزبير، الزبير ابن العوام رضي الله عنه، زاد اول من سل سيفه في الاسلام. قصته رايعة، ننصحكم تسمعوها، وكان تحب نعمل لكم شوية قصص صحابة قولوا لي. حاسيلو donc نعمل set var point add زبير ونتعدى نشوف، نلقى الزبير تزيد. متفاهمين؟ به، نجي انا هوني شو خذيت exemple، عملت set الاولى حطيت فيها حاجه، وال set الثانية زدت فيها زيد رضي الله عنه، زيد بن الحارثه، هذا قاد جيش عمره 18 سنه، ما شاء الله عليه. حاسيلو رضي الله عنهم الكل. ال set الثانية وال set الاولى نجم انا نعمل عليهم des modifications، كيما نجم نجي لهنا، اش نعمل؟ set 2 point intersection set 1. ايش معناها لهنا؟ معناها عبارة قلت له انا امشي شوف لي ال set الاولى وال set الثانية شنية les éléments اللي عندهم كيف كيف. شي خرج لي؟ خرج لي كل شيء الا زيد. donc انا كي نحب ال set الثانية نسجل فيها الشيء هذايا، اش نعمل؟ نعمل يا نحطها في variable جديدة يا نعمل intersection update. خاطر شو، قبل ما نخدم ال update نجي نخدم هذه نلقى زيد مازال موجود. par contre تو كي نعمل update ونخدم نلقى زيد تنحى، خاطر عملت update على نفس ال set هذايا. نفس الحكاية بخلاف ال intersection نجم نعمل différence. donc كان الساعة خلينا نعاود نخدم السطر هذا، نجي انا هوني نعمل différence نلقى différence زيد، هكا ولا. نجي توا شنيا كي باش ننزل هكايا باش نلقى زيد مازال موجود. par contre كان باش نعمل différence update باش نلقى زيد كهو ولا قعد، سجلت كانت différence. متفاهمين؟ هذوما ال set. épisode خفيفة نظيفه، ان شاء الله تكون عجبتكم، ان شاء الله تكونوا استفدتوا. كالعادة ما نوصيكمش هكا ال subscribe button، تفعيل الجرس، j'aime، partage. في التعليقات قولوا لي شنو رايكم، فهمتني ولا، شنو نجم نحسن، هل مفهوم مش مفهوم. كان عندكم اسئلة خليوها لنا نجيبوا عليهم في فيديوهات قادمه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.